هاي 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 هاي، شنو هادشي كامل درتينا اليوم؟ ها انت سيدي، ها انت مولاي، ها انت. شنو هذا؟ هذا شنو كيقولوا له؟ كيقولوا زعلوك اللي زعلوك. كيكون فيه الدبنجان، كتكون فيه مطيشه. فين هو الدبنجان؟ داو جوج، والله حتى عملت جوج دبنجانات نداخل، ما عرفتش فين مشى، واش دابو بحال سخفوا، الله اعلم la sauce بهم. د المطيشه. لا، ماشي la sauce مطيشه، والله الدبنجان غير شنو انا دائما كناكلو هو مصايب. اليوم جاتني صعيبة انا نولي دبنجاله تولي زعلوك. فهمتي؟ ما فهمتش هاد المعادلة ولكن ماشي مشكل. اجيو هذا الحوت هذا مالو مسكين دبلان هكا؟ لا، وهذا الحوت غير حيتاش كيجي مكونجي اللي كيبقى مده طويله، حنا ما عندناش الحوت fraîche للاسف. اييه. هادشي اللي كاين. إيوا. وهيداك حاولت ما فيه لا نعمل له. شرموله لا والو؟ non، فيه شرموله. شنو هي شرموله زعما؟ مشرمل زعما، فيه الربيع وديك الشيء. ربيع؟ ياه. ما عرفتش. المهم انا عملت فيه الملحة وعملت فيه الكمون. I don't know، عملت فيه شي حاجة اخرى ما عرفت شنو هي. المهم عملت فيه شي حاجات اللي عطا هذا ملي الله. كنت صغير انا والدراري كنا كنديروا الطواجن في رمضان، كنا كنديروا احسن من هذا الحوت هذا. ايوا ورينا حنة يديك ملي كنتي كدير الدراري معاهم. نسيت دابا. حسبني تا انا دراري وصاوب لي. كنا صغارين كنديروا الطاجين، دابا نسيت داك الشيء هذا. والله حتى توريني شي نهار صاوب لي شي حاجه. انا كنبقى نتعذب شتي عشية كاملة، دابا هي 7:30 عاد حنا كنتغداو. شرموله كانت كتجي يا سلام، يدينا هكذا مغيسين وحنا كنقطعوا ديك البطاطا. بصح؟ كانت وعلاش ما كتجي. كتصاوب ليش هادشي هذا؟ حشوم عليك. ايوا دابا مشى داك الشيء. مشى وهاد داك الشيء. المطيشه مالها مسكينه؟ هذه غير شوية شلاضه وصافي، ماشي شي حاجة. المهم شنو نكومونديو؟ بيتزا ولا شنو؟ ناكلو هادشي هذا ولا شنو نديرو؟ شوف دابا هادشي ما يصلحلكش هادشي هذا. سير commander راسك دابا، هادي الله يكفيني انا بوحدي. علاش يكفيك؟ ما ناكلش معاك انا كناكل غير شويه، ما كناكلش بزاف. كنت درتي لي شوية العديسه معاها ولا نعيط ماما كنقول شنو طيبت اليوم، نقول طيبت زعلو، كتفرح بزاف. انا عمري ما طيبت هادشي. الوالدة ضحكت عليك ولا وليتي هذيك زعلوك؟ non، ماما ظريفة بزاف، ما تضحكش عليا، عاد تقول لي هكذا برافو. تقول لك ديك زعلوك حالت. non، ماما ظريفه. خالتي الا كنتي كتسمعنا قول له هاد زعلوك هذا زوين عافاك. الوالدة شوف ماشي مشكل. ايوا المهم صافي انا اجي نقول لك واحد الحاجه، دخلت عليك بالله. واش انا عمري قبل زعما ما تزوج بيا عمري قلت لك انا كنعرف نطيب؟ لا. كولي واسكت اذا، كولي وسكتنا، انا عمري ما ضحكت عليك. شكرا، لا شكرا. انا ما كذبتش عليك، يلا كولوا وصافي. شكرا شكرا شكرا، صافي يلا. bye bye.